الحمد لله الذي فرض الصلاة على العباد رحمة بهم وإحسانا، وجعلها صلة بينها وبينهم ليزدادوا بذلك إيمانا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده خالقنا ومولانا، وأشهد أن نبينا محمد عبد الله ورسوله، جعل الله قرة عينه في الصلاة فضلا ورضوانا، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الأحبة، الصلاة هي الركن الثاني من أركان الإسلام، والصلاة هي الفريضة التي فرضها الله على عباده ليلة الإسراء والمعراج، وهي أول ما يسأل عنه العبد يوم القيامة، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة الصلاة، وهي أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة الصلاة، فإن صلحت صلح سائر عمله، وإن فسدت فسد سائر عمله. والصلاة هي صلة بين العبد وربه، وهي تزكي النفوس وتنير القلوب وتهذب الأخلاق وترفع الدرجات وتعين على طاعة الله وترك المعاصي. قال تعالى: إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، وهي تطهر النفس من الذنوب، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: أرأيتم لو أن نهرا بباب أحدكم يغتسل منه كل يوم 5 مرات هل يبقى من درنه شيء؟ قالوا لا. قال: فكذلك الصلاة تمحو الخطايا.